الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. انتهينا من الأثر الأول من آثار ترك هذا المنهج، وهو إهمال جانب التوحيد بالكلية أو ضعف الاهتمام به. الجانب الثاني أو الأثر الثاني من هذه الآثار السيئة ضعف الاهتمام بالعلوم الشرعية تعلما وتعليما. وهذا الخلل كما قال المصنف يوجد لدى أغلب الحركات الإسلامية المعاصرة، فهي لا تولي هذا الجانب العناية اللائقة به، حيث تتسم يعني هذه الحركات والقائمين عليها تتسم بالضحالة، يعني بالسطحية وعدم التعمق في العلوم الشرعية، وقلة البضاعة من نصوص الكتاب والسنة وتراث سلفنا الصالح تدبرا وعلما وعملا، مما نتج عنه التخبط نعم في العقيدة والأصول والأحكام والمواقف، وضعف التمسك بهدي القرآن والسنة. حتى إن رمزا من رموز الإخوان المسلمين، هذا غفر الله له، وهو عمر التلمساني، عنده كتاب بعنوان شهيد المحراب يتحدث فيه عن الفاروق عن عمر رضي الله عنه. ثم في هذا الكتاب ماذا يقول؟ ما بال أولئك، طبعا هو يتكلم عن دعاة التوحيد، يقول ما بال أولئك الذين ينكرون على من يذهب إلى قبور الأولياء والصالحين، وهؤلاء الذين يذهبون إلى قبور الأولياء والصالحين تدفعهم الحماسة وتحركهم العاطفة، فلماذا ينكر عليهم ولماذا تنكرون عليهم؟ هل واحد عرف التوحيد وعرف الشرك يقول هذا؟ طبعا هذا يدل على جهل مركب، وهذا قائد، يعني هذا رمز، هذا كان مرشدا للإخوان المسلمين في وقت من الأوقات، غفر الله له. ومما يؤلم حقا أن فكرة التحرر من بعض العلوم الشرعية كعلم العقيدة والحديث وأصول الفقه والفقه بدعوى ضرورة التجديد قد سرت سريان النار في الحشيم. للأسف هناك في بعض الدعاة هذه الحركات وهذه الجماعات عندهم هذه الفكرة. طبعا هذا تأثر بالمستشرقين، وتأثر بالفلاسفة، وتأثر بالمعتزلة. للأسف فكرة التحرر، يريدون التحرر من هذه العلوم الشرعية التي درج عليها والتي سار عليها علماء الأمة قديما وحديثا كعلم العقيدة، ويزهدون فيها، يقولون هذه علوم يعني علوم عقيمة وعلوم جافة لا تصلح، يعني لا بد من التجديد. لكن أي تجديد؟ ماذا يقصدون بالتجديد؟ هم يقصدون بالتجديد يعني هدم هذه الأصول، يريدون استحداث أصول جديدة لم يكن عليها سلف هذه الأمة، نعم، بدعوى ضرورة التجديد. طبعا هذا مدخل خطير، وهذا تزيين شيطاني. هم يزعمون التجديد، والحقيقة أنه هو التخريب والهدم من الداخل. طيب، قد سرت سريان النار في الهشيم، وأثرت أثرها السلبي في كثير من الدعاة اليوم، لا سيما مع الجهل بقيمة هذه العلوم التي يرتكز عليها الدين. لا شك هذه علوم أساسية، علوم ضرورية، علم العقيدة والحديث وأصول الفقه والفقه، هذه أركان في العلوم الشرعية. ماذا يبقى للناس؟ ماذا يبقى للأمة إذا ضربت هذه العلوم؟ إذا ضربت ولم يؤخذ بها، ماذا ستكون النتيجة؟ ستكون النتيجة أن تكون الأمة في ظلمات بعضها فوق بعض،
وأن تكون الأمة مكشوفة، أن تكون مكشوفة لدعاة الزندقة والإلحاد وما أشبه ذلك. دراسة هذه العلوم والرسوخ فيها والعناية بها هو بمثابة الحصن الحصين والركن المنيع بفضل رب العالمين أمام الدعوات الضالة، أمام شياطين الإنس والجن الذين يريدون صرف الأمة عن الصراط المستقيم والهدي القويم. إذن وصلنا أو انتهينا في هذا الدرس التاسع في بيان الآثار السيئة لترك منهج السلف منهاج النبوة. هي 4 آثار، أخذنا منها أثرين بفضل الله تبارك وتعالى في هذا الدرس. الأثر الأول إهمال جانب التوحيد بالكلية أو ضعف الاهتمام به. والأثر الثاني هو ماذا؟ الأثر الثاني هو ضعف الاهتمام بالعلوم الشرعية تعلما وتعليما. وفي الدرس القادم بإذن الله تبارك وتعالى نكمل بقية الآثار لتكون 4 آثار سلبية سيئة عن ترك هذا المنهج وعن عدم الأخذ به. والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى.